عليكم السلام أحبتي، نحن في الحلقة 173 من برنامجنا لحظات قرآنية. وهذه الحلقة بعنوان من هم ذو القربى في الإسلام، ذو القربى الحقيقيون في الإسلام. طبعا نحن نفينا أن يكون ذو القربى هم أقارب النبي محمد عليه السلام، هو لا شأن به. هنراجع الآيات الخاصة بذوي القربى لنرى عظمة التشريع القرآني في الرعاية الاجتماعية. أولا لنتذكر قوله سبحانه وتعالى: وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. الله هنا بقول لك وبالوالدين إحسانا وذي القربى، ده لبني إسرائيل. الله إذا ذي القربى دول بقى مش هتقول لي بقى ذي القربى أقارب النبي محمد، احنا النبي محمد في ذلك الوقت لم يكن موجودا. طيب، فيعني هل كان الميثاق المأخوذ على بني إسرائيل في عصر موسى يعني الأشراف ذوي القربى اللي بيقولوا عليهم الشيعة؟ طبعا لا، هو نفس التشريع الذي جاء لنا في القرآن الكريم في الإحسان لأقاربنا في قوله سبحانه وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين، والديك أنت، إحسانا وبذي القربى، القربى اللي هم أقاربك من ناحية الوالدين، وطبعا واليتامى والمساكين الى اخره. وفي قوله سبحانه وتعالى: ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بالله واليوم الاخر وملائكته والكتاب والنبيين واتى المال على حبه ذوي القربى، يعني ذوي قرباك انت. وقوله سبحانه وتعالى: ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى، يعني قرباك انت. وجاء في القران الكريم تفصيلات كثيره عن حقوق ذوي القربى، إذا لابد أن يعين المستحقون لهذه الحقوق. ما تبقاش الموضوع بقى مايع وتقدر تدور لي بقى على نسل أبو لهب فين ونسل علي بن أبي طالب فين ونسل العلويين فين. ما ينفعش، لابد أن تكون الأمور هنا مستحقي ذوي القربى. الحقوق بتاعتهم لابد أن يكونوا محددين، وبالتالي لابد أن يكون قراباكم أنتم، تبقى انت عارف منهم الاقارب بتوعك، وبالتالي فتعطيهم حقوقهم كما نص عليها رب العزة جل وعلا في تشريعه القرآني. اول حق من حقوق ذوي القربى الصدقة الفردية، بمعنى هناك صدقة جماعية، يعني انه صدقات الفقراء والمساكين والعاملين عليها كما جاء في سورة التوبة، انت بتعطيها الى بيت المال، وبيت المال هو بيحدد المستحقين. وبعدين حتى من ضمن المستحقين العاملون عليها اللي هم ناس الموظفين بالشغل. لكن انت بقى في صدقه فرديه انت مطالب بها ومامور بها، اللي هو تخصك انت يعني بالصدقه الفرديه هذه مع الصدقه الرسميه يمكن تغطيه كل المحتاجين في المجتمع. الصدقه الفرديه قال سبحانه وتعالى: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. وقال ايضا دي في سوره الاسراء، قال: فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير الذين يريدون وجه الله. فاذا هنا آت ذا القربى حقه، هو له حق عندك، وانت بالتالي انت عارف من ذوي القربى، يعني يعني اقربائك من ابيك ومن امك، انت عليك حق تدي لهم. ده مأمور به في آيتين في سورة الروم وفي سورة الإسراء. أيضا في فرق بين الأقربون وذوي القربى أو أولي القربى. الأقربون دول بيرثوا، وبرضه لهم الوصية. كنت عليكم إذا حضر القسمة إذا حضر عليكم الموت إن ترك خير الوصية للأقربين. الأقربين اللي هم بيرثوا، أقرب واحد ليك دول بيرث. طب في ناس أولي القربى ما هماش الأقربين، يعني أولاد خالتك إلى آخره، مع وجود طبعا الأقربين اللي هو منصوص عليهم في توزيع الميراث في سورة النساء. فبيحضر الجماعة الأقارب الذين ليسوا من الورثة، ربنا سبحانه وتعالى بيجعل لهم حق فيقول: وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. إذا هم لهم حق، بنتكلم على ذوي القربى مش الأقربين، الأقربين دول بيرثوا. نمرة 3 فيما يخص بقى الدولة الإسلامية. الدولة الإسلامية يفيء إليها مال، يعني بيت المال يأتي
من الصدقات، يأتي من الاتفاقات إلى آخره. آه هذا المال الذي يأتي بلا حرب له توزيعه. قال سبحانه وتعالى: ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كلا يكون دولة من الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله واعلموا إن الله شديد العقاب. طبعا بالمناسبة دي وما آتاكم الرسول فخذوه هنا في موضوع يعني توزيع الفيء. المهم إن هنا ذوي القربى هنا اللي هم يعني الذين يجاهدون في سبيل الله، لهم قرباء أو اللي هم يعملون في نشر الدعوة ويعملون في الدفاع عن الدولة، ولهم أقارب. يعني هؤلاء الأقارب لهم ما يعرف الآن بالضمان الاجتماعي، أو يأخذون سهم ذوي القربى. يعني ذوي القربى الذين يعملون في الجهاد في سبيل الله، إما دفاعا بالسلاح طبعا بدون اعتداء، وإما بالدعوة إلى دين الله سبحانه وتعالى. ونفس التوزيع أيضا في الغنائم بعد الانتصار على عدو معتد. قال سبحانه وتعالى: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فإن الله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. الخمس بتوزع لله وللرسول، يعني للإسلام للدعوة. وبعدين ذوي القربى يعني أقارب الذين يدافعون بسلاحهم عن الدولة الإسلامية حين يعتدى عليها، والذين يقومون بنشر هذه الدعوة الإسلامية سلميا. وبعدين اليتامى والمساكين وابن السبيل. لا علاقة بما يعرف بأقارب النبي. كلمة الرسول هنا يعني ما يخص الرسالة، الله والرسول يعني ما يخص الرسالة، يعني الإسلام كما جاء في القرآن الكريم. فإذا بقى ذوي القربى في كل الأحوال هم أقارب المنصوص عليهم من المؤمنين المجاهدين سلميا أو حربيا في سبيل الله. أي أن القرآن بعد موت النبي عليه السلام يجعل هذا التعبير اللي هو ذوي القربى مستمر ومعروف في أصحاب الأمر. أنت تعرف ذوي قرباك، والدولة الإسلامية تعرف من يعمل فيها مجاهدا في سبيل الله سبحانه وتعالى بالكلمة، أو مدافعا بالسلاح إذا تعرضت لاعتداء. هذا هو التشريع الراقي فيما يعرف بقى بالعدالة الاجتماعية في الإسلام، وذلك كله أضاعه تعبير يعني تغيير هذا التعبير بتاع ذوي القربى وقصره على يعني المنتحرين للنسب إلى النبي زورا وبهتانا. أهلا بكم أحبتي في قناتنا أهل القرآن، وفي برنامجنا لحظات قرآنية، وفي موقعنا أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة في قناة أهل القرآن، ولا تنسوا الدخول على موقعنا، وفيه كل ما تسألون عنه. وعليكم السلام.